غزة توك تستوعب؟ اعملها براسي، عرفت؟ وتوا تطلع معك النتيجة. اي والله. يعني انت شو عم تعمل هون؟ بدها جاي يفتح هذا النفق. معلش حقت علي. وين squad ك يا روري؟ اخذك عليهم. You are now the proud owner of a Bentley. يا روري squad ك وين؟ Awesome. يا كوبوت يا روري، يا روري، روري تسمعيني؟ شنو؟ وين squad ك؟ نعم. وين squad ك؟ ها؟ اخذك اكيد عليهم. ما حاحكي لك وين طب اخذك squad ي يعني. مشان يروكلوك يا حصاني، يا ولد شو غبية. يا علي خايف على squad ي. لك شو عم بيصير؟ شو عم بيصير؟ خايف على squad ي. أبو اليوس. Owner of a Bentley. ابو اليوس عادي اقول لك شغله بس بدون ما اغلط عليك. لا تقول بروح امك، لا تقول. الله يخليك، عادي اقول لك شغله بس بدون ما اغلط عليك، والله والله. ان شاء الله الله رسيت اسكت. لا. شو الله صار؟ يخليك خليني اقول تكفى لك. قول، تكفى رزي شو؟ انا ما بغلط عليك، بس اقرا اسم اللي شلك بس واعتبره لك. ليش شو صار؟ شو شلون بعد؟ آه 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 شو صار؟ شو صار؟ شو صار؟ شو صار؟